حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وأسوتنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان، فأوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله هي وصيته سبحانه للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ثم اعلموا يا عباد الله أن من أركان الإيمان الإيمان بالكتب المنزلة، ومن هذه الكتب كتاب المسلمين القرآن الكريم، خاتم الكتب لخاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا القرآن العظيم الذي بين أيدينا أيها المسلمون له حقوق كثيرة علينا، ومن أهم هذه الحقوق تدبر القرآن. للقرآن حقوق متعددة ينبغي علينا نحن المسلمين أن نعرفها ونتعلمها ونعمل بها. فمن واجبنا أن نتلو القرآن ليلا ونهارا، ورتل القرآن ترتيلا. وكثرة القراءة دليل على صحبة الإنسان لهذا القرآن، وفيها الأجر العظيم والحسنات المتتالية. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فتلاوة القرآن من واجباته نحو هذا القرآن، من واجباتنا نحو هذا القرآن العظيم. ومن واجباتنا نحو القرآن أن نكثر الاستماع إليه ونتأمل في آياته، حتى يكون هذا القرآن شفاء لقلوبنا وأرواحنا. ومن واجبنا نحو القرآن أن نحفظه في صدورنا حتى نتلوه في صلاتنا وفي قيامنا وفي سائر أحوالنا، وأن نجوده ونقرأه كما قرأه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالقراءات المتواترة. وأيضا واجبنا نحو القرآن أن نتحاكم إليه في جميع شؤوننا، ونرجع إليه في جميع قضايانا، ونسأله في شتى أحوالنا، لأن هذا القرآن أنزله الله منهجا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. هذا القرآن يهدي لأصلح الأمور وأفضلها وأزكاها وأحسنها، فلنمتع أنفسنا بهذا القرآن. وإن من واجبنا أيضا أن نتدبره كما أمرنا الله عز وجل. قال سبحانه في محكم كتابه الكريم: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ينعى الله في كتابه على أولئك الذين يقرؤون ولا يتدبرون. القراءة مطلوبة،
ومحمودة ومثاب عليها الإنسان، لكنها لا تكفي، لأنه لا بد من التدبر من أجل العمل. يقول الإمام الطبري: عجبت لمن يقرأ القرآن ولم يتدبره كيف يتلذذ به. وقال الحسن البصري رحمه الله: أنزل القرآن ليتدبر وليعمل به فاتخذوا تلاوته عملا، يعني اكتفى القراء واكتفى بعض المسلمين بالقراءة فقط ولم يقفوا عند المعاني. قراءة آية واحدة بتدبر خير من قراءة آيات بلا تدبر، وقراءة ختمة بتدبر وتفكر خير من قراءة ختمات بلا تدبر. يا إخوة الإيمان، أيها المؤمنون، إن في تدبر القرآن فوائد كثيرة ومنافع جمة. فمن فوائد التدبر أنك أيها المسلم تستجيب لأمر الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. فهذا القرآن التدبر فيه استجابة لما يدعونا إليه الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. عندما نتدبر القرآن تخشع قلوبنا ويزداد إيماننا وتطمئن قلوبنا، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. هل نحن إذا قرأنا القرآن نتفكر ويزداد إيماننا؟ هل قسنا حالنا قبل قراءة القرآن وبعد قراءة القرآن ورأينا أثر ذلك في سلوكنا؟ إن تدبر القرآن يؤثر في حياة الإنسان، يؤثر في عبادته فيعبد الله حق عبادته، ويؤثر في أخلاقه، ويؤثر في علاقاته مع إخوانه، مع أهل بيته، مع جيرانه، مع زملائه في العمل، مع إخوانه المسلمين، ومع الكافرين أيضا من الهندوس وغيرهم. لأنك إذا فهمت كلام الله عز وجل تعرف كيف تتعامل مع غير المسلم، وتعرف ما هي واجباتك نحو هذا المسلم. تدبر القرآن إخوة الإيمان يبين لنا الحلال والحرام. كم من الناس يقرأ قول الله عز وجل: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله. الغيبة المحرمة نقرأها في القرآن الكريم ويقرأها بعضنا، ثم إذا جاء في المجالس تجده يغتاب لأنه لم يتذكر تلك الآية التي تنهاه عن التدبر. الله عز وجل يقول: وأحل الله البيع وحرم الربا، ويقرأها بعضنا في رمضان وفي غير رمضان مرات ومرات. وهذه الآية معناها باختصار أن البيع مباح وأن الربا محرم، لكن الإنسان الذي يقرأها ولا يتفكر في معناها لن تمر على قلبه، ولن يسأل نفسه، ولن يحاسب نفسه على أعماله. فتجده بعد أن يقرأ القرآن ويقرأ هذه الآية تجده يضع أمواله ويتعامل بالربا والعياذ بالله، الربا الذي حرمه الله سبحانه وتعالى. تدبر القرآن فيه استشفاء للقلوب، استشفاء للأرواح، فيه إزالة الشبهات والشهوات. تدبر القرآن إخوة الإيمان من النصيحة لكتاب الله. الله يطلب منا أن ننصح لكتاب الله. قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ سأل الصحابة: لمن تكون النصيحة؟ قال صلى الله عليه وسلم: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فالنصيحة لله بتعظيمه سبحانه وتعالى وعبادته وعدم الإشراك معه غيره في عبادته وتنزيهه سبحانه وتعالى، والنصيحة لرسوله اتباع أمره واجتناب زجره
والنصيحة لعامة المسلمين بدلالتهم على الحق وإرشادهم إليه، والنصيحة لأئمة المسلمين بأن نعينهم على الحق ونبصرهم به إذا غفلوا عنه. أما النصيحة لكتاب الله فتشمل أمورا كثيرة: تلاوته والاستماع إليه وتجويده وحفظه والاستشفاء به والتحاكم إليه والانتصار له والدفاع عنه، وتشمل أيضا تدبره. فعلينا إخوة الإيمان أن نحسن هذا التدبر ونسأل أنفسنا: لماذا لا نتدبر القرآن؟ لماذا لا يظهر أثر هذا القرآن في سلوكنا؟ الله عز وجل يقول: والله يحب الصادقين. ولكن الإنسان تجده في حياته يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا، مع أنه يقرأ آيات الصادقين وصفات الصادقين في كتاب الله ويكررها مرات ومرات، ولكنه للأسف لا تجدها في حياته، لا تجد هذا الخلق في حياته إلا قليلا، إلا من رحم الله. ثم إنك أيها المؤمن عندما تقرأ قول الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. هذه الآية نقرأها ونكررها، هل فهمناها؟ هل تدبرناها؟ هل وعينا معناها؟ إنها تطالبنا أيها المؤمنون أن نتبع ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، وأن ننتهي عما نهانا عنه. وإذا تدبرها الإنسان تجدها في حياته. إذا تدبر الإنسان هذه الآية فإنه في حياته يتعبد الله بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يبتدع في دين الله شيئا. وإذا عرف معنى هذه الآية فإن أخلاقه تصبح مثل أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم، وهكذا حياته كلها تصبح متوافقة مع هذه الآية. يا إخوة الإيمان، إن تدبر القرآن فيه حياة لقلوبنا، وهو فعل نبينا وقدوتنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي كان يتدبر ويبكي ويخشع في قراءته. سئلت عائشة رضي الله عنها عن أعجب شيء رأته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت رضي الله عنها: إنه كان عندي ليلة من الليالي فقام صلى الله عليه وسلم يتطهر، فقلت له: يا رسول الله، والله إني لأحبك وأحب قربك. قال: يا عائشة دعيني أتعبد لربي. فقام صلى الله عليه وسلم تطهر ووقف يصلي ويقرأ ويخشع ويبكي صلى الله عليه وسلم في قراءته حتى بل لحيته عليه الصلاة والسلام، واستمر يقرأ ويبكي حتى بل الأرض، إلى أن جاءه بلال يؤذنه بصلاة الفجر، يخبره بصلاة الفجر، فرآه يبكي فقال: يا رسول الله، أتبكي وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال: يا بلال، أفلا أكون عبدا شكورا؟ لقد أنزل علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتدبر ما فيها. والذي أنزل تلك الليلة هو قوله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إخوة الإيمان، تدبروا القرآن تفوزوا وتفلحوا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوة الإيمان، عرفنا أهمية التدبر وواجبنا نحو تدبر القرآن، والسؤال يقول: كيف نتدبر القرآن؟ كيف نتدبر القرآن؟ ما هي الطرق والوسائل التي تعيننا على تدبر القرآن حتى نكون من المتدبرين وحتى ننال مرضاة رب العالمين؟ من التدبر إخوة الإيمان أن نتعرف على معاني الكلمات القرآنية، وهذا نقوله للعرب ونقوله لغير العرب أيضا، أن نتأمل ونتفكر ونتعرف على معاني الآيات القرآنية حتى يعيننا ذلك على تدبرها وفهمها. فالعربي يرجع إلى كتب العرب، وغير العربي يرجع إلى الكتب المترجمة والتفاسير المترجمة المعتمدة لدى أهل السنة والجماعة، فيتعرف على معاني الكلمات القرآنية حتى يفهم معاني كلام الله عز وجل. ولو استطاع المسلم غير العربي أن يتعلم العربية مباشرة لفهم القرآن مباشرة، لأنه أنزل بلسان عربي مبين. ويمكن أيضا الرجوع إلى التفاسير التي تعين على فهم كلام الله سبحانه وتعالى، فيقف الإنسان عند الآيات ويقرأ ماذا قال علماء التفسير في معاني الآيات، وماذا قال الصحابة رضي الله عنهم والتابعون رحمهم الله عز وجل في معاني الآيات، حتى يعيننا ذلك على تدبرها والعمل بها. وأنصح إخواننا وخاصة طلاب العلم أن يهتموا اهتماما خاصا بسورة الفاتحة وتعلم معانيها، وقصار السور التي يكثر تردادها في الصلوات، فيتعلمها الإنسان ويفهم معناها ويعلمها لمن يستطيع من الأسرة والأولاد والطلاب وجماعة المسجد، فإن هذا أمر يسير. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: بلغوا عني ولو آية. وكذلك يتعلم الإنسان خواتيم سورة البقرة وبداية سورة الكهف وسورة الملك والسور الشائعة التي ورد فيها فضل من الله سبحانه وتعالى ومن رسوله صلى الله عليه وسلم. ومما يعين على التدبر إخوة الإيمان ترتيل الآيات والتأني في قراءتها وعدم العجلة في الانتهاء من السورة. لا يكن هم أحدكم آخر السورة. ربما بعض الناس يحرص على أن ينهي جزءا كل يوم أو نصف جزء، أو ربما يختم ختمة في رمضان فتجده يقرأ قراءة سريعة لا يتبين معناها. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، هذا ليس صحيحا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الوقوف على رأس الآيات كما كان النبي صلى الله عليه وسلم. القراءة بترتيل وتأن وتفهم يعين على التدبر، فلا يكن الإنسان في قراءته سريعا حتى يستطيع أن يقف ويتأمل مع الآيات. ومما يعين على التدبر الاستماع إلى القرآن، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فالإنسان لا بد أن يجلس جلسات يستمع فيها إلى كلام الله، وهذا كان فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه كان يستمع إلى قراءة أصحابه. قال مرة لأبي موسى الأشعري قال له: يا أبا موسى، لو رأيتني البارحة وأنا أستمع إلى قراءتك لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. فقال أبو موسى:
لو علمت يا رسول الله لحبرته لك تحبيرا. وقال مرة لصاحبه عبد الله بن مسعود قال اقرأ علي، قال يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأ عبد الله 41 آية من سورة النساء إلى أن بلغ قوله تعالى فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال رسول الله حسبك. فالتفت عبد الله فإذا عينا رسول الله تذرفان بالدموع. بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم تدبرا وتفهما. قال العلماء لأنه فكر أن حال أمته ربما يكون فيه نوع من التقصير فيأثمون. وقال العلماء أن الاستماع أيضا عبادة وسنة منسية، ينبغي أن يستمع إلى القرآن في مجالس الاستماع وليس في المناسبات البدعية. ومما يعين على تدبر القرآن القيام في الليل بالقرآن، أن يقرأ الإنسان في قيام الليل الآيات وهو يتفكر في معناها. وربما قرأ رسولكم صلى الله عليه وسلم آية واحدة يرددها ليلة كاملة: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قرأها صلى الله عليه وسلم ليلة كاملة يردد هذه الآية. وعائشة رضي الله عنها دخل عليها ابن أختها فإذا هي واقفة تصلي وتقرأ فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. تقرأ وتردد هذه الآية في ليلها كله: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. تتفكر وتتدبر في هذه الآية. فاحرصوا إخوة الإيمان على تدبر ما تقرؤون وما تتلونه في صلواتكم تفلحوا وتنجحوا. ومما يعين على التدبر ما يسمى بالمقارنة والمقايسة، أن تقيس نفسك على ما تقرأ من كتاب الله عز وجل. من التدبر كما يقول ابن القيم رحمه الله أن يقيس الإنسان نفسه على الآيات التي يتلوها أو حتى يسمعها في الصلاة. فإذا مرت آية أو آيات تصف عباد الله الصالحين: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يقرأ المسلم هذه الآية وهذه الآيات التي تصف عباد الرحمن ويقيس نفسه عليها: هل أنا ممن يعمل بهذه الآيات؟ هل أنا من العباد الرحمن الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما؟ هل أنا من الذين لا يشركون بالله ولا يزنون ولا يسرقون؟ هل أنا من الذين يجتنبون اللغو؟ هل أنا؟ يسأل نفسه ويجيب عن نفسه، لا ينتظر أحد من الخارج يسأله أو يختبره، هو يختبر نفسه. فإن كان متطابقا مع الآيات فليحمد الله وليستمر على هذا. وإذا قرأ: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، ينظر إلى نفسه هل هو ممن يخشع في صلاته؟ فإن كان كذلك فليقول الحمد لله. هذه مقارنة ومقايسة. وفي المقابل أيضا إذا مرت صفات الكفار أو صفات العصاة أو صفات المنافقين ينظر هل هو ممن يتجنب هذه الصفات؟ مثلا: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، من صفات المنافقين أعاذنا الله وإياكم منهم. هل نحن من الذين إذا جاء وقت الصلاة نتكاسل أو نتأخر؟ فإذا كنا كذلك نتجنب هذه الصفة حتى لا نكون من الذين غضب الله عليهم.
وإذا قرأنا قول الله عز وجل لا يذكرون الله إلا قليلا، أنظر إلى نفسي، هل أنا أكثر من ذكر الله؟ فأقول الحمد لله. أو أني من المقصرين فلا أذكر الله إلا قليلا، لا أقرأ القرآن إلا قليلا، لا أذكر أذكار الصباح والمساء إلا قليلا، لا أذكر أذكار النوم ولا أذكار الطعام والشراب إلا قليلا. إذن أنا على خطر، فأراجع نفسي وأصحح حياتي حتى لا أكون من هؤلاء الذين ذمهم الله تعالى. وهذا الأمر أيها الإخوة، المقارنة والمقايسة تكون بعد أن نتدبر ونتفهم كلام الله سبحانه وتعالى. فإذا سرنا على هذا المنهج القرآني فلنبشر بالخير، ولنحمد الله عز وجل لأننا أحسننا التعامل مع القرآن. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم اجعله لنا قائدا إلى جنتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا ومعينا يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا